انطباعاتك يعني ام بواقي و voyage وال retard وقسنطينه ومصباح وانت في l'aéroport. والله ريت سخرتنا غالية اليوم البواقي. اي ورحت لك pédale تاع بصح ال problème المشكل اللي كان ماهش حاب يجي لهنا راهو ناس. غيدو لعبها لكم نعورة نعورة وهشام، شنو انطباعاتك يعني؟ عبر عن الشعور. الشعور هو شغل كرهنا حياتنا mais ça va، شغل ça va سلكت. Bon هشام يهدر pour ne rien dire normal.